ஆதம் அலைஹி ஸலாத்து வஸ்ஸலாம், இத்ரீஸ் அலைஹி ஸலாத்து வஸ்ஸலாம், நூஹ் அலைஹி ஸலாத்து வஸ்ஸலாம், ஹூத் அலைஹி ஸலாத்து வஸ்ஸலாம், ஸாலிஹ் அலைஹி ஸலாத்து வஸ்ஸலாம், இப்ராஹீம் அலைஹி ஸலாத்து வஸ்ஸலாம், லூத் عليه الصلاة والسلام، إسماعيل عليه الصلاة والسلام، إسحاق عليه الصلاة والسلام، يعقوب عليه الصلاة والسلام، يوسف عليه الصلاة والسلام، أيوب عليه الصلاة والسلام، شعيب عليه الصلاة والسلام، موسى عليه الصلاة والسلام، هارون عليه الصلاة والسلام، ذو الكفل عليه الصلاة والسلام، داود عليه الصلاة والسلام، سليمان عليه الصلاة والسلام، إلياس عليه الصلاة والسلام، اليسع عليه الصلاة والسلام، يونس عليه الصلاة والسلام، زكريا عليه الصلاة والسلام، يحيى عليه الصلاة والسلام، عيسى عليه الصلاة والسلام، محمد صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه.